هاي مثل ما تشوفون هذا معسكر مال الجيش يعني. فجايبين العالم كلها استعراض الطيران الحربي، انه انت ما تقدر تشوفهم حتى من السرعة. كله قاعدة عسكرية. هسه احنا نمشي للمطار العسكري. لا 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 لا، ما يلزم على السرعة جد. تقاطع تقاطع بالله، تعال. شغلها الشرطية العسكرية. عرصي عرصي. Wow، شفت السرعة؟ منا روح right، روح right. هذول يصور، الجهال يصورون. شنو السرعة؟ وين راحوا ذولاك يم الجبل؟ 5. يا حيدر حمضت بنتي. كلها قاعدة عسكرية مع النظام. وهذا البحر شو يسوي؟ شو يسوي؟ قلبه خلصان هذا بالسيارة. قطعنا الشارع. وين رجع؟ واو، بعدول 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 بعدول. ما نقدر نمشي، كل ساعة نوقف. 5 نفس الحركة واحدة. 6 هاي 6. 5 5 ماشي. يا ابوي غير نوصل لجو، من جو انه المكان اللي تقدر تركز اكثر. يلا امشي. الجيش وين ما كانوا واقفين، بس عالم دا يطلعون تدري؟ هاي تطب للقاعدة وتطلع بابا. طب القاعدة تطلع بودوك باصات مال مدرسة، باصات مدرسية. انا سمعت على قلبها قلبها قلبها. سوى حركة جهنمية بالقرآن. خطف العالم، خطف العالم، خطف بالصوت. منا الخروج ومنا الدخول. هاي العالم ترى كلها قاعد تطلع. اوه ذو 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 ذو. Oh my God. قاعد يسوون قلب الحب. اي والله رسمه، اي والله رسمه. Oh, look what they're making. Oh. بعد نعل على يومك، فرها بمكانها. يطير كلش ناصب بين البيوت، بين القاعدة. العالم منتظرة ذا اللي هنا. واو، ذا الطيارات it's already here. Keep left. حسوني. هاك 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 هاك. هذني هسه قاعد يطيرون بالسماء. وينها؟ هذني هاي بنزين لو غاز؟ هاي دار. تعالوا لازم يلا ليان. هسه ليان خلينا نوقف بمكان ذبوها. الدار العسكري هذا مال. الوحشي عمي، ايش قد كنت سوقان وبطلت، كسرت على يدي طلعت تقاعد. يو يو بوي، هاي الطيارة واحد يشوفها ايش قدوتها. يو هاي بويا فليح. شايف هذا الصالنصات مالتها شلون مسويها بالصناعة مال البياع مضبوطة، لا تعطى الاطرقاع. شوف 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 شوف، هاي محرك، هاي محرك وجير محورات تحور ابو الجزمها. والله مسار هي ما يدري ابوك شلون مقطعهن، ذني مقطعهن الطيارات. هذا من القديمات صاعدين بيهن الجهال. هاي تعال اقرا، يمكن هاي مشاركات بالحرب. طب بهاي طب يلا جيب لنا ميه معاك. دور دور دور. هاي تحف عمي والله العظيم. هاي شاركن بالحرب العالمية يمكن، لأن الطيارات القديمات مال الحرب العالمية عرفين بعدها لحد هسه بكريسة محورين بس بيها محورة، حاطين لها محرك مال الشبح. هذا البرامز هذا معروف بالعراق، شهرته نار على علم. هاي العالم كلها. تعال والله شوف الناس ذنيك الحربيات، تعال هذني كله بالحرب العالمية، ذنيك انا اسوقهم بالحرب العالمية اختصاص يعني. وعنده اشكال ربيعتي. ها حيدر الله يسهله، وين صعد؟ هذا السلاح الحدث الطبيعي ماله. هاي شان والله القشر مالتها شلون ما بيها ولا طاقة. مسدسات واشياء. شوف انت هاي بعدها نقرس. هذا المهيب. هذا المهيب هذا شنو هو؟ هيا بس الطيار يبقى قاتلته الشمس، بس يحطوا له خيمة شيء. هذا البشر حتى مقدمة بيها شو اسمه. انا يقول لك تصمت جد جد اللي يحكي وياك. بس لا كان مثلا مو راح ابو على الكشي مالت هاي مال الصدر يمكن يقعد بيه. هسه انا اقعد هنا واطير، لا وحق الحق. تايرها طلع مال تريلا، انا عبا تايرها صغير ابو هاي البنكه نايلون، هاي محاوريه بالصناعة. شوف هذا التاير اعلى من عندي، لو منفوخ. رسالة الى فلاي بغداد. عمي فلاي بغداد طيارة موديل 6 للهجرة ابو على النظافة. فلاي بغداد تطير وتنزل، والله بها عطر. الطيار قال لهم توصل مالكم شغلات من الموضوع. فرج. هاي والله خلينا نشوف هاي ال F55. ظلوا هنا. يلا يلا فلاي بغداد بهذول شو يسوون؟ افتح صوت، افصح صوت.